السلام الاصدقاء، لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى كاملين تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد. ما تنساوش ال like، subscribe، تابوناو معنا في القناه. راه كنشوف القناة يلاه عاد بديت فيها، بغيتكم تدعمونا اصدقاء، بغيتكم تطلعوها، بغيتكم ديروا لنا شي j'aime وشي partage وشي تعليق باش الصفحة تقترح عند الناس اخرين، ويدعمونا حتى هما وتوصل لهم الفائدة ان شاء الله. ومرحبا بكم في هذا الفيديو هذا الاصدقاء. الناس اللي مهتمة بال gardien، انا صورت لكم ال gardien. الناس اللي مهتمة بال gardien مرحبا بكم في هذا الفيديو هذا. كما كتشوفوا معايا الاخوان، انا كنصور لكم كلشي، كنبارطاجي معكم كلشي الاصدقاء. اللي باغي شي حاجة، كما بغاها كيف ما كانت. المهم الاخوان، يعني شي معلومة على ال gardien مرحبا، على الراس والعين، نعطيكم ال commercial تفاهموا معاه. انا كنبارطاجي معكم كلشي، كنوصل لكم واحد الفيديو، كنوصل لكم واحد الفائدة باش تشوفوا شنو كاين، حيت كاين شي ناس ما عارفينش ال gardien كيفاش دايرة الطوموبيلات، حيت انا كنصور لكم الطوموبيلات كاملين. كاين شي ناس ما عارفينش الطوموبيلات اخرين، انا كنصور لكم طوموبيل بطوموبيل باش تشوفوا كلشي على عينيكم. ومرحبا بكم في هذا الفيديو الاخوان، كنبارطاجي معكم اي حاجة. ها انتم تشوفوا معايا الصالون ديال ال gardien. النضا هذه مطلوبه في السوق حاليا، مطلوبه في السوق بزاف، مطلوبه كتباع بزاف، وحتى اللون ديالها مطلوب. كما كتشوفوا معايا ال coffre راه كيمشي ايطاجات، عندك تمايا السواد ديال روضة ال secours والجراره ديال ال en panne. شوف الطوموبيل كيفاش دايرة لداخل، ناضيه الاخوان، ناضيه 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 ناضيه. اللي مهتم بهاد ال gardien مرحبا يتواصل معنا في الخاص. مرحبا بكم الاخوان، مرحبا بكم. ها انتم، هذا هو اللون اللي مطلوب حاليا، مطلوب بزاف، الناس عشاقه كيديوه بزاف. هذا اللون هذا كيكالي على الغبرة وعلى الوسخ. المهم الاخوان تابوناو معنا باش يوصلكم كل جديد ان شاء الله. شكرا لكم.